السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا أحبائنا في قناتكم على يوتيوب مبني. أحبائنا، الفيديو تاع اليوم باش نوعوكم في الاثاث وباش ما تكرهوش الاثاث، وعلى بالنا الزبائن كل واحد le besoin تاعو في ال domaine تاع ال meuble باش يمبلي دارو. تاع اليوم راح يكون spécial les meubles télé، وعودناكم جديد وجديد دائما على المبلي اثاث قليعه. تذكير فقط، حنا متواجدين بالقليعه ولاية تيبازا. رقم الهاتف تاعنا 06 62 29 96 58، نمرة فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. من فضلكم احبائنا اعطونا اراءكم من خلال تعليقات حول les produits نعرضوا لكم يوميا في قناتكم على اليوتيوب مبلي. احبائنا، اول موديل تاع les meubles télé، هادو كامل مخدومين بال bois hêtre، بخشب ال hêtre. Le premier modèle راهو فيه 1 mètre 50. هذا الموديل راهو مرفود على الارض، الله يبارك. حاجة تميزو يسمى ال coupe 45 في كامل الاطراف تاعو. في الجهة اليسرى احبائنا والجهة اليمنى عندكم des portes ouvrantes فيهم هذا le motif وزوج في اللون الاسود و le patinage و la couleur noire. في الوسط تاع ال meuble télé عندكم deux tiroirs يتفتحوا بال glissière، وهنا عندكم étagère باش ديروا la télé تاعكم. وهذا le meuble télé، نذكر حاجة très importante، dimensions تاعو c'est 1 mètre 50 والسعر تاعو 3 ملايين و500، واصل عندكم حتى للدار. الموديل رقم 2 احبائنا، عاود ندخل هذا le modèle، الله يبارك، انا خادمين منه بسم الله ما شاء الله، لكن الموديل يتكلم عن نفسه. الحاجة الاولى اللي تحبوها انتم، مرفوض على الارض، ويميزوا انه عالي على les autres modèles في la hauteur تاعو. عندكم deux portes coulissantes soit à gauche à droite فيهم des étagères. هادو les portes coulissantes فيهم هذا le motif وزجاج في اللون الاسود. في le milieu تاعو عندكم هذا le tiroir secret اللي فيه الخلفية الامامية بالزجاج plus deux étagères في le milieu باش ديروا démo تاعكم. هذا le modèle في ال meuble télé في ال 1 mètre 50 en bois hêtre يدير 3 ملايين و700، واصل عندكم حتى للدار. الموديل رقم 3، هذا le modèle رقم 3 احبائنا متوفر فقط في ال 220. ال 1 mètre 50 تاعو pour le moment ماهيش كاينه، لكن في ال 1 mètre 20. الله يبارك، البساطة والاناقه عند مبني اثاث قليعه، surtout في le modèle تاع 1 mètre 20 كيما يقول لك vraiment شباب، الله يبارك. عندكم à droite et à gauche deux portes ouvrantes avec des étagères، في ال milieu un tiroir بال glissière avec deux autres étagères. والحاجة اللي تميزو انا جاي arrondi، والسعر تاعو في ال 1 mètre 20 4 مليون 400، وصلتكم حتى للدار. كاين يجيني un client يقول لي ماذا بيا une table meuble télé، عفوا، بال bois hêtre في la couleur blanche، متوفره. واكدوا لي على السعر اللي نعطيه لكم في ال 1 mètre 50 في اللون الابيض اللي فيها deux portes coulissantes à gauche à droite. هنا عندكم deux étagères و un tiroir فيه الخلفية الامامية بالزجاج، مرفود على الارض à la demande تاعكم، والقاعدة الزجاجيه 3 مليون 400 بال bois hêtre في ال 1 mètre 50. نختموا لكم ب le cinquième modèle تاع ال meuble télé. المفاجاة تاع le modèle هذا ما نتكلمش عليه، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. متوفر في ال meuble télé ومتوفر ال meuble à chaussures تاعو deux portes. هذا الموديل، شوفوا دوك les pieds، الله يبارك، شوفوا دوك les pieds ما شاء الله. عندكم هنا جاي arrondi، عندكم à droite à gauche deux portes ouvrantes فيهم des étagères داخل كما كنتم تلاحظوا، وفي le milieu عندكم un tiroir بال glissière plus étagère. هذا الخير، هذا ال meuble télé في ال 1 mètre 50 بال bois hêtre 3 ملايين و500، واصل عندكم حتى للدار. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم من اعجابكم، انتظر ارائكم من خلال التعليقات، اعطونا رايكم حول كل موديل. احتراماتنا، سلام.